درسنا لليوم أيها الأصدقاء هو برمجة لتحديد أكبر خلية أو أكبر قيمة موجودة في هذه ورقة العمل. فإذا لنرى أنه لدينا نحن هذه الخلايا، عندما نطلب أن تذهب وتبحث لنا عن أكبر قيمة تحدد مباشرة. لنفترض أن أكبر قيمة هي 999، نطلب التحديد، فإذا تعطينا التحديد مباشرة. البرمجية سهلة، والآن سوف نتعلم كيف تمت هذه الأصل. في بداية الأمر لدينا if، وهذه الإف تتأكد من أن التحديد هو خلايا. إذا لم تكن خلايا إكسل تتوقف. ثم if أخرى تتأكد أن التحديد إذا كان عدد التحديد عدد الخلايا المكتوبة هي 1، فإذا تقف على هذه الخلية وتنتهي البرمجة. أما الاحتمال الآخر، الاحتمال الذي نحن نعمل عليه، هو عبارة عن متغير يأخذ الدالة ماكس من هذا المجال المحدد. فإذا نحن بهذا المتغير عرفنا أكبر قيمة موجودة في هذا المجال، لكن كيف سوف نذهب لنحدده سيلكت؟ عن طريق هذه البرمجة. إنها سطر واحد. لاحظ هذه الخطوط، الخط السفلي هو دليل أن هي برمجة واحدة، والدليل أننا عندما نحددها تتحدد بكم. وهنا يوجد سطر لتجاوز الأخطاء إذا كانت موجودة. فإذا هذا السطر يقوم بدالة البحث التي تعمل على هذا المتغير. فإذا دالة البحث تبحث على هذه القيمة، فإذا إنها تبدأ من أي واحد وتجول في هذه الخلايا إلى أن تصل للقيمة المطلوبة وتحددها. تنتهي البرمجة إلى هنا. أما السطر الباقي هو عبارة عن الإيرور، هو عبارة عن الخطأ الذي احتمال أن يظهر فيتحسس. إذا الخطأ كان لا يساوي 0، أي أنه ذات رقم، فإذا تظهر لنا هذه الرسالة وتقول أن الرقم غير موجود. انتهينا من شرح هذا السطر البرمجي الجميل جدا الذي يبحث عن أكبر قيمة موجودة في ورقة العمل. لنرى الآن تظهر لنا قيمة أخرى، الآن تظهر لنا قيمة أخرى. فإذا نحن نحاول أن نتجاهل القيم ونغيرها لكي يبحث عن قيمة أخرى. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.